صباح الخير عليكم البنات، كنتمنى ان شاء الله كتكونوا على خير وبخير. اليوم فيديو جديد على القناه طبخ والبيت مع ام لينا. معكم غزلان. كنتمنى لكم ان شاء الله يوم سعيد. فاليوم ان شاء الله غادي يكون روتين، يعني اول يوم غادي يكون في اول فيديو في القناه غادي يكون عباره على روتين صباحي. غادي نحضر فيه بعض الوجبات للغداء ان شاء الله، وغادي تشاركوا معايا ان شاء الله في كيفاش غادي كيفاش غادي نحضروا هاد الاطباق هذه. فبالنسبه كيف كتشوفوا الدنيا مرونه باقا عندي في الكوزينه، يعني يلا الصباح هذا ضروري فطور، ضروري الماعن شويه. فاول حاجه غادي نحيد الماعن، غادي نخوي لافيسيل وغادي ندير فيها الماعن اللي الاخرين باش نخوي البوطاجي ديالي كامل ونبدا في العجينه. يلا الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته. أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمتي. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته.
صافي دابا من بعد ما كملت الجمع ديال الكوزينه، صافي ما بقى لي غير ندير العجينه ديالي تعجن، ومن بعد ندوز باش نحضر الكغاتان ديال البطاطا بالبيشاميل. وغادي ندير كذلك زعلوك، تكتوكه، و هذاك اش كيقولوا ليه المايس ولا اش كيقولوا ليه، مشات لي سميتو، ابلي غادي نديرو ان شاء الله بالطون المايونيز، وخليوكم معايا حتى الاخر. صافي درت العجينه ديالي كتعجن، من بعد غادي ندوز باش نحضر الزعلوك المجوي اللي فايته دايره لكم في القناه. ان شاء الله غتشوفوا الوصفات ديالو ان شاء الله في صندوق الوصف. جبت البطاطا اللي غادي نقطعها دوائر، يمكن حتى هاد الوصفه هذه دايرها لكم في القناه. دابا غادي نقطع دوائر، نديرها تسلق مع شويه الملحه، ونحضر ليها لاصوص بشاميل صافي، ونديرها في الفران في شي طاوه، ونديرها في الفران ونحك عليها الفرماج، وتكون عندي كغاتان واجده. قطعتها معاكم يعني كندير داكشي بسرعه. فدرت البطاطا قلت لكم مع شويه الملحه غادي تسلق ليا، وهنايا درت داك ايبلي حتى هو درت معاه شويه الملحه غادي نخليه يتسلق. من بعد غادي ندور باش غادي نمر باش نحضر تكتوكه مغربيه. غادي نحضر تكتوكه، هذا بالنسبه للتزيين غادي نخليهم للتزيين. وهنايا كيف قلت لكم غادي نحضر تكتوكه، غادي نزيد واحد المطيشه. صافي راني درت دابا الشرموله، غادي نغطي عليها ونقص عليها، نخليها طبعا على مهلها باش ديك المطيشه تعلك ليا مزيان. بالنسبه للفوق هذا سميتو غادي نحيدهم دابا باش نقشرهم وندير الخبز. صافي هنا صوصه البيشاميل راه هي كطيب، وكيف قلت لكم الشرموله راه مازال كطيب. هذا الابلي راه صافي وجد. البطاطا واحد نشوف، وغادي صافي حتى هي راها طابت. صافي دابا غادي نكرس الخبز من بعد ما خمر ليا كيف كتشوفوا. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته، الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا. ها هي الكغاتان دابا غادي ندخلها للفران. صافي درت الزعلوك ديالي كيتشحر، الكغاتان ها هو تيد، والخبز تيخمر ليا من بالمطاب الكغاتان. الشرموله ها هي واجده. بالنسبه لهذا ايبلي فبقى لي غير ندير ليه الطون شويه ديال الابزار لانني دايره ليه الملحه صافي. ونوجد الطبيصلات ديالي. غادي نحيد هاد المعينات هادو ونخوي هنايا. صافي البنات هانتوما راني ساليت قاديت هذا الطبيصلات ديالي على هذا الشكل هكا. هانتوما صافي هذه التكتوكه، هذا الزعلوك، الكغاتان، ودرت شويه الخس وشويه ديال الخيار وابلي اللي وريتكم درت فيه الطون وشويه المايونيز وخلطته ودرتو هكا. بالنسبه للخبز غادي نوريكم الخبز كيخرج ليا تبارك الله. شوفوا البنات الخبز كيخرج رطب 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 وهشيش بزاف. غادي نحل لكم شي وحده تشوفوها من الداخل. هانتوما البنات شوفوا الخبز كي داير. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم.
ف الى عجبكم الفيديو او لا عجبكم بحال هذا النوع ديال الفيديوهات، ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه ديالي اللي مازال ما اشتركش، ويضغط على الجرس باش دائما يوصلوا الجديد ديال القناه. واللي ما كيتوصلش بالفيديوهات ديالي ما عليه غير يعاود يدخل القناه ويتسجل فيها من جديد ويضغط على الجرس باش يوصل الجديد ديال القناه. ف يعجبكم بحال هاد الفيديوهات ديروا لي عدد كبير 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 بزاف من اللايكات، وخليوا لي واحد الكومونتير باش نعرف الفيديو راه عجبكم، ونبقى دائما ندير لكم بحال هاد الفيديوهات. فالعز لنا لإجابتي